ها واحد السلام عليكم. بدون مقدمات اختي نوضي سلقي ليا البطاطس، سلقي ليا البطاطس وشرملي ليا الدجاج. شحال ما قديتي على الدجاج، داكشي اللي غيكفيك انت واللي معاك. الربيع، الثومه، العطريه كاملة، مايونيز، واحد المعلقة ديال دانون مسوس. المهم خربقي لي داكشي، زيت العود، كنور، معلقه ديال الزبدة ولا ديال السمن اللي عندك. ما تبقايش اختي تفكري بزاف، حكا خصني حكا خصني. هذا راه غا طاجين شاد الباك، ما بلا ما نعيق عليكم. المهم غير باش طلعت لنا اختي المرقه في راسنا، قهراتنا المرقه، الطاجين، المرقه، الدواز، كوكوط كوكوط، طاجين للحديد، طاجين ديال الطين، اوف غنطرطق. هذا اختي واحد الروز باش ما نعيقش عليكم، كنت سلقته اختي بحال قلتي البارح وشاط عليا بزاف، قلت اجي نزيدو على هاد الطريف ديال الدجاج نشرملو معاهم. صافي شرملت لك داك العجب، شديت لك واحد القريعه يا اختي، سطيتها مع زبيده وشوية ديال العطريه. هاد الزبدة فشي شكل دايرة بحال شي سمن، ايوا واش غندير ليها؟ المهم هي هكا دايرة. sauter ليا اختي داكشي اللي عندك في الخضرة، انا درت داكشي اللي بغيتي وحتى انت ديري داكشي اللي بغيتي، ماشي ضروري حكا ديري هادي ما ديري هادي، داكشي على العياقه. ديري اللي كاين، خيزو، بطاطا، القرعة، اللفت، اللي عندك ديريه. الدنجال، الباذنجان اختي حتى هو تقدري تصوطيه ليا. شوفي هنا راه شحال ديال العياقه، وكنت نشد الفيديو نطولو باش زعما نبقى نهضر. ما عزيز عليا دو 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 دو, دو, دو نموت على التعاويد، ما نسكتش، خاصها اللي بداني. وهنا درنا واحد الوقفة اختي، واحد ال pause نرتاحو، شرملنا الدجاج وداك الشيء، عينا عينا عينا، قلنا اجي نطلقوا الشعبي واحد شوية، دردكنا مع راساتنا شوية ومشينا اختي. من بعد ما صوتينا لينا، صوتينا لينا، ويلي صوتينا لينا، تسناو تسناو اختي نقاد فمي تراجل، نخليوها صوتينا لينا نيت. المهم شدي moule اختي، دبحيه، دهنية دهنية، اييه دهنية دبحيه. المهم شدي اختي واحد ال moule، دهنية لينا بزبيده، دهنيها اختي بزبيده، وستفي ديك البطاطا اللي سلقنا قطعيها تمايا. درت فيها انا غير مليحة بزيره وشوية ديال الزعتر. وهنا داك خيزو اللي صوطيت حتى هو راه مشى ليا الفيديو اللي صورت فاش كنت كنشحر في خيزو. المهم راه نفس الطريقة اللي كديري في فاش في الخضر كاملة، نفس الطريقة اللي درت في القرعة. شوية ديال التوابل، شوية ديال الزيت، شوية ديال الزبيده، الزيت كاع بلاش، الزبدة، شوية ديال الزعتره، مليحة، كمون، صافي كتصوتي داكشي مزيان حتى كيطيب وصافي كتحطيه في ال moule ديالك. كما قلت لكم تقدروا ديروا نتوما اي حاجة بغيتوها، الخضرة المتوفرة عندكم ولا الخضرة اللي كتعجبكم. انا ما بغيتش نكثر بزاف الخضرة حيت طلعات ليا في راسي، داكشي علاش اختاريت ندير غير هاد ثلاثة ديال الحاجات. وبالنسبة للدجاج راكم تقدروا تعوضوه باي حاجة، كفته اللي عندكم، المهم اي حاجة عندكم. البيبي غير البيبي الا كنتو بغيتو ديروه تقدروا تطبخوه شوية في الماء والملح والزيت والبزار حتى كيطيب نص طيبة، عاد كتدخلوه الفران حيت هو كيشد الطياب بزاف، والخضره déjà مسوطيه والبطاطا مسلوقة دغيا غيطيبوا. داكشي علاش من الاحسن اختي الا كنتي غديري من غير الدجاج الحاجة اللي كتشد الطياب بزاف تكوني déjà طيبتيها نص طيبة. صافي هنا كنحطو داك الدجاج والروز ديالنا اللي وجدنا. بالنسبة للروز حيت قلت لكم شاط عليا البنات، انا راه ما كنلوح حتى شي حاجة، اي حاجة شاطت كندير لها حل، ما كنحملش الماكلة تلاح وما كنعرفش نطيب القليل، داكشي علاش دائما كتشيط ليا الماكلة، ولكن راني ما كنلوحش ما كنضيعش، الا ما عطيتش ما كنلوحش. المهم هنا درت الفرماج وديك الموتزاريلا راه كانت شيط عندي واحد الطريف حتى هو حكيتو تمايا خلطتو. ايوا هانتوما البنات داكشي ساهل ماهل، بركة علينا من الطواجن، بركة علينا قهرونا طيبوا لنا قلبنا. وحق الله الا كرهت انا المرقه كرهتها، كبرت بيها وباقا يا اختي كناكل فيها. الركابي عندي خواو ليا بالمرقه، كلشي مطبوخ، كلشي كلشي كلشي، المروق المروق. بالنسبة لي رد البال انني كنهضر وكنهج، راه عندي مشكل في التنفس اختي، داكشي علاش. المهم انا قدمت لكم اختي. بالنسبة للفران تشعليه حتى يسخن، من بعد الفوق كطفي كتخليه لتحت ناقص، وبالصحه والراحة.